والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه أجمعين. الأخوة الأعزاء أصحاب الجلالة والسمو، فخامة الصديق الرئيس فرانسوا أولاند، الحضور الكرام، إنه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنه لمن دواعي سرورنا أن نرحب بكم بفخامة السيد فرانسوا أولاند الجمهورية الفرنسية الصديقة، والذي يشاركنا اليوم كأول ضيف شرف في هذه القمة التشاورية، وليعكس ذلك متانة العلاقات بين دول مجلس التعاون وفرنسا. وإننا إذ نقدر لفرنسا دورها الفاعل في الإسهام في استقرار منطقتنا ومواقف إيجابية تجاه قضايانا الإقليمية، نتطلع إلى تعزيز ما يربطها ببلداننا من علاقات وطيدة في مجالات كافة. الإخوة أصحاب الجلالة والسمو، حضور الكرام، في مستهل اجتماعنا هذا بأن نستذكر المآثر الجليلة لأخي حنم الشريف الملك عبد الله بن عبيد آل سعود رحمه الله، وتغمد الله برحمته الواسعة، والذي كان حريصا أشد الحرص على تحقيق ما تصل إليه شعوبنا لارتقاء بمسيرة عملنا المشترك، ليكون مجلسنا هذا كيانا منيعا يشكل مظلة قوية لحماية أمن دولنا واستقرارها. ولقد يأتي لقاءنا والظروف صعبة وتحديات بالغة تمر على منطقتنا، وتستوجب منا مضاعفة الجهود للمحافظة على مكتسبات شعوبنا ودولنا، ومواجهة ما تعرض له منطقتنا العربية من أطماع خارجية تركز في سعيها لتوسيع نفوذها وبسط هيمنتها على زعزعة أمن المنطقة واستقرارها، وزرع الفتن الطائفية وتهيئة البيئة الخصبة للتطرف والإرهاب. ولقد جاءت استجابة دول التحالف لمنشأة السلطة الشرعية في اليمن الشقيق للدفاع عن النفس بعد أن رفض الانقلابيون مساعي مجلس التعاون والمجتمع الدولي الهادفة إلى تجنيب الشعب اليمني العزيز للانزلاق نحو الفوضى والاقتتال. وإننا بعد أن حققت عملية عاصفة الحزم والحمد لله أهدافها لا تتطلع إلى أن تدفع عملية إعادة الأمن جميع الأطراف اليمنية للحوار وفقا للمبادرة الخليجية وآليتها التنفيذية ومخرجات الحوار الوطني اليمني، وذلك من خلال الالتزام بقرار مجلس الأمن الدولي رقم 2216 والإصرار في تنفيذه لينعم اليمن الشقيق بالأمن والاستقرار. كما أننا نؤكد ترحيب دولنا بالعقاد مؤتمر الرياض لكافة الأطراف اليمنية الراغبة في المحافظة على أمن اليمن واستقراره، وذلك تحت مظلة مجلس التعاون قريبا بإذن الله تعالى. وفي إطار حرصنا على بذل كافة الجهود لمساعدة الأعمال الإنسانية والإغاثية، والتي يأتي في مقدمتها الوقوف إلى جانب الشعب اليمني العزيز في معاناته الإنسانية، فإننا نعلن عن تأسيس مركز الأعمال الإنسانية والإغاثية يكون مقره في الرياض، آملين في مشاركة الأمم المتحدة بفعالية فيما سيقوم به هذا المركز من تنسيق لكافة الأعمال الإنسانية والإغاثية للشعب اليمني الشقيق، وبالمشاركة الدول الراعية للمبادرة الخليجية، وتغيير منا الأوضاع الحالية يمر بها الشعب اليمني الشقيق ومؤازرته في هذه الظروف. وقد أصدرنا توجيهاتنا بتصحيح أوضاع المقيمين في المملكة بطريقة غير نظامية من أبناء اليمن الشقيق والسماح لهم بالعمل، وذلك لتخفيف الأعباء عليهم
التمكين من كسب العيش بكرامة بين أهلهم وإخوانهم. وسنستمر بحول الله في جهودنا الرامية إلى دعم اليمن الشقيق بكافة الإمكانات الممكنة حتى يتمكن من اجتياز أزمته وليعود عضوا فاعلا في محيطه العربي. الإخوة أصحاب الجلالة والسمو والحضور الكرام، أن السعي نحو تطوير وامتلاك الأسلحة الدمار الشامل ما فيها السلاح النووي يمثل تهديدا بعض الخطوة ليس على السلم والأمن في المنطقة فحسب، بل على السلم والأمن الدوليين، وإننا لنهيب بالمجتمع الدولي خصوصا مجموعة الدول الخمس زائد واحد للاطلاع على مسؤولياتها الجسيمة بهذا الخصوص، ولوضع قواعد صارمة تضمن المحافظة على أمن المنطقة واستقرارها بما يكفل الحلول دون الاندفاع في المنطقة نحو سياق التسلح الذي لن يكون إلا على حساب مسارات التنمية ورخاء شعوب المنطقة. أصحاب الجلالة والسمو الحضور الكرام، تظل القضية الفلسطينية هي القضية المحورية للأمتين العربية والإسلامية نظرا إلى ما يعنيه الشعب الفلسطيني الشقيق مأساة ولما يمثل الاحتلال الإسرائيلي من تهديد السلم والأمن الدوليين. وقد حان الوقت للقيام المجتمع الدولي مسؤولياته وتفعيل دوره من خلال صدور قرار مجلس الأمن الدولي ليتبنى مبادرة السلام العربية وثقله في اتجاه القبول بها. وبالنسبة للأزمة السورية التي طال أمدها وزادت خلال المعاناة الشعب السوري الشقيق وتفشي الإرهاب، وإننا نرى أن ما ضمنه بيان جنيف واحد يمثل مدخلا لتحقيق السلام والاستقرار في سوريا، مع تأكيدنا على أهمية أن لا يكون لرموز النظام الحالي دور في مستقبل سوريا. وختاما، نأمل أن يحقق اجتماعنا هذا تطلعات شعوبنا في دول المجلس أن يكون أكثر تماسكا وتكاملا بما يعزز سياسة العمل الخليجي المشترك ويحقق الغايات من المجلس في التكامل والوحدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يتفضل فخامة الرئيس فرانسوا أولاند رئيس الجمهورية الفرنسية بإلقاء كلمته. Altesse, Monsieur le Secrétaire Général, Messieurs les ministres, je vous remercie très chaleureusement pour la confiance que vous témoignez avec l'invitation que vous m'avez adressée. Et je mesure ici l'honneur qui m'est fait de m'exprimer au sein de ce sommet du Conseil de coopération des États arabes du Golfe. Je tiens à saluer Sa Majesté, le roi Salman, pour cette preuve, une fois encore, d'amitié. أصحاب الجلالة والسمو السيد الأمين العام، أصحاب المعالي الوزراء، أود أن أتوجه لكم بالشكر الجزيل والعميق على الثقة التي أوليتموني بتوجيه هذه الدعوة لي، وأنا أدرك تماما هذا الشرف الذي أعطيتموني إياه لآخذ الكلمة أمام اجتماع القمة لمجلس التعاون الخليجي. وأود أن أنتهز هذه الفرصة لأحيي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان على علامة الصداقة هذه. En 1981, quand votre organisation s'est créée, vous étiez à ce moment-là unis pour faire face à une menace qui était la guerre Iran-Irak. Aujourd'hui, vous faites face à d'autres défis. Vous les avez rappelés, Majesté. Ceux d'abord liés à l'action de groupes terroristes comme Daesh ou Al-Qaïda, mais aussi les défis liés à la déstabilisation des États, comme au Yémen, et enfin les menaces qui sont celles que font planer les ambitions régionales lorsqu'elles se traduisent par des ingérences.
عام 1981 عندما تم إنشاء مجلس التعاون الخليجي كانت دولكم متحدة لمواجهة خطر كان يتمثل في الحرب العراقية الإيرانية، واليوم أنتم تواجهون تحديات جديدة، التحديات المرتبطة بالعمل الإرهابي مثل داعش والقاعدة، والتحديات التي تمثلها زعزعة استقرار عدد من الدول المجاورة بما في ذلك اليمن، ولقد تفضلتم خادم الحرمين الشريفين بتذكيرنا بذلك، وأيضا المخاطر التي تترتب على أطماع عدد من الدول التي تتدخل في شؤون الآخرين. Je veux saluer ici le sens des responsabilités des chefs d'État arabes du Golfe, parce que vous avez été capable de prendre des initiatives courageuses. Vous vous êtes engagés aux côtés de l'opposition syrienne, vous contribuez à lutter contre le terrorisme dans le cadre de la coalition internationale contre Daesh, et vous avez également, au sommet arabe du 29 mars, été capable de développer le projet de force arabe. Et aujourd'hui, la France soutient l'opération Tempête décisive, désormais restaurer l'espoir, parce qu'il s'agit d'assurer la stabilité du Yémen, et vous savez que vous pouvez compter sur la France. وأمام هذه الأزمات لقد اخترتم إطلاق عدد من المبادرات، وهذا معنى العمل الذي قمتم به مثلا فيما يتعلق بسوريا. لقد وقفتم إلى جانب المعارضة السورية، وكذلك لا ننسى أن القمة الأخيرة الاجتماع الذي انعقد في مارس أذار والذي قمتم خلاله بالإعلان عن تشكيل قوة عربية. فرنسا تدعمكم في العملية التي أطلقتموها في اليمن، عاصفة الحزم التي تحولت الآن إلى عملية إعادة الأمل بغية إعادة الاستقرار إلى اليمن. Assurer la sécurité du Golfe, c'est se comporter en ami des pays qui sont ici réunis. Mais c'est aussi agir pour la sécurité de mon pays. Car les menaces que vous affrontez, les dangers que vous vivez, ils sont aussi les nôtres. Et je viens ici réaffirmer l'engagement de la France d'être à vos côtés, parce qu'en étant à vos côtés, elle se comporte en ami, en allié, mais également en gardien bienveillant de ses propres intérêts. وأود أن أشير إلى أن ضمان أمن البلدان المجاورة إنما هو تصرف ينبع من صديق وينبع من حريص على سلامة وأمن المنطقة ودولها. فهناك أخطار وهناك تهديدات تواجهها دولكم ولكن نواجهها نحن أيضا، وأود هنا أن أعيد التأكيد على التزام فرنسا بالوقوف إلى جانبكم ودعمكم، وليس فقط بصفتنا صديق وحليف لكم، ولكن لأن الدفاع عن مصالحكم إنما يعني أو عنكم إنما يعني أيضا الدفاع عن أنفسنا. Nous sommes convenus avec le roi Salman de porter notre accord de défense au plus haut niveau de confiance. Une confiance qui doit unir nos deux pays. Et c'est ce que la France fait depuis près de 30 ans dans la région. Hier, j'étais au Qatar et nous avons exprimé le même esprit de solidarité pour la stabilité et la sécurité de la région. La France veut être un allié solide, fiable, crédible, en fournissant les meilleures technologies aux pays du Golfe, en portant des partenariats industriels et en assurant sa présence dans la région. Ainsi, la base d'Al Dhafra sur la côte émirienne est aujourd'hui particulièrement sollicitée et prouve bien son utilité dans les circonstances que vous connaissez. وفي الواقع نحن مع خادم الحرمين الشريفين اتفقنا على ترقية اتفاق الدفاع القائم بيننا على أعلى المستويات، وهذا ما تفعله فرنسا في هذه المنطقة من العالم منذ 30 عاما. بالأمس كنا في قطر ولقد تناولنا أيضا نفس هذا الموضوع والاهتمامات من أجل الاستقرار ومن أجل الأمن. وإن فرنسا كذلك كانت دائما
دائما ولا تزال تصر على صداقة وعلى أن تكون شريكا وحليفا قويا وله مصداقية ويمكن الوثوق به، ونحن نفعل ذلك عن طريق توفير أفضل التكنولوجيات وعن طريق الالتزام بشراكة في مجال الصناعي، وأيضا من خلال وجود حقيقي لنا، فإن قاعدة الضفرة قد بينت عن أهميتها وهي تستخدم الآن للعمليات الجارية حاليا. Je voulais aussi par ma présence vous assurer que la France continuera de jouer son rôle dans la région et à travailler à la résolution des crises. En Syrie, nous ne ménagerons pas notre peine pour aider l'opposition modérée, celle qui se bat pour que la Syrie puisse connaître un avenir de paix. Je veux aussi dire que nous sommes partie prenante, et nous le resterons, de la coalition en Irak pour lutter contre Daesh, mais que nous appelons à la réconciliation de tous, c'est-à-dire au rassemblement de toutes les composantes de la société irakienne. Nous agissons aussi pour qu'en Libye, il puisse y avoir la conclusion d'un accord, celui qui a été proposé par les Nations Unies, de manière à ce qu'il puisse y avoir une transition politique qui assure là aussi la stabilité en Libye. Sinon, une fois encore, c'est le terrorisme qui va combler les vides. إن فرنسا سوف تستمر في لعب دورها وسوف تستمر في العمل من أجل إيجاد حلول للأزمات، ونحن لن نأل جهدا في سوريا مثلا لكي نقوم على جمع المعارضة المعتدلة ودعمها، وذلك كل أطياف المعارضة، لكي يكون هناك سوريا لها مستقبل ينعم بالسلام ويتسم بالسلام. وكذلك نحن أيضا شريك وسنبقى شريكا للتحالف القائم في العراق لمكافحة داعش، ونحن دائما دعونا ولا نزال ندعو لمصالحة بين كل الفرقاء العراقيين وندعو إلى لم شمل كل العراقيين، وبموازاة ذلك نعمل أيضا من أجل التوصل إلى اتفاق في ليبيا تحت رعاية الأمم المتحدة لكي يكون هناك تحول سياسي يعيد الاستقرار إلى هذا البلد، وإلا فسوف نرى الإرهاب يعود ويسود في هذه المنطقة. La France se tient aussi à vos côtés pour préserver l'unité et l'indépendance du Yémen. Et la résolution 2216 du Conseil de sécurité que nous avons parrainée doit être mise en œuvre sans tarder, de façon à ce que les autorités légitimes autour du président Hadi puissent œuvrer pour la réconciliation nationale conformément à vos vœux. Et je salue l'initiative qu'a prise l'Arabie Saoudite de réunir la conférence à Riyad. وإن فرنسا تقف إلى جنبكم فيما يتعلق بدعم الشرعية في اليمن من أجل وحدة وحرية اليمن والتنفيذ القرار 2216 لمجلس الذي كنا شاركنا في تقديمه، وهذا القرار يجب أن ينفذ بأسرع ما يمكن، ويجب أن نستمر في دعم السلطات الشرعية والرئيس عبد الرب منصور هادي ليتمكن من العودة للعمل لتحقيق المصالحة في اليمن. وأود أن أحيي المبادرة التي قمتم بها سيدي خادم الحرمين الشريفين لعقد المؤتمر في الرياض قريبا. Je sais que l'Iran est au cœur de vos préoccupations. Les négociations en cours sur le nucléaire méritent la plus grande vigilance, c'est celle de la France. Pour nous, l'accord doit être robuste, durable, vérifiable. Il doit garantir, et c'est un principe absolu, que l'Iran n'accédera pas à l'arme nucléaire. Le compromis de Lausanne n'est qu'une étape et n'est qu'un pas vers cet objectif. Il reste beaucoup de chemin à parcourir. Nous voulons de la transparence et nous voulons aussi que la levée des l'éventuelle levée des sanctions puisse être progressive. J'ajoute que nous sommes extrêmement attentifs au comportement de l'Iran et nous ne voulons pas que l'accord qui est en discussion soit un facteur supplémentaire de déstabilisation de la région. C'est la raison pour laquelle l'embargo sur l'importation, l'exportation d'armes vers l'Iran doit être maintenu et que l'Iran ne peut être regardé qu'à travers ses actes et pas simplement ses paroles.
وفيما يتعلق بإيران أنا أعرف أن هذا البلد هو في صميم اهتماماتكم. المباحثات الجارية حاليا حول الملف النووي الإيراني تستحق منا الحرص واليقظة، وفرنسا تفعل ذلك. نحن نريد أن يكون الاتفاق قويا ومستداما وقابلا للتحقق. يجب أن نعرف وتتعهد إيران بأنها لن تحصل على السلاح النووي، واتفاق لوزان ليس سوى اتفاق مرحلي، هو مجرد خطوة على الطريق، والطريق لا يزال طويلا. نحن نريد أن تكون هناك شفافية كاملة وتامة، وفيما يتعلق بالعقوبات نحن نؤيد أن يتم رفعها بشكل تدريجي. يجب أن نبقى متنبهين وساهرين على تصرفات إيران، والاتفاق الذي يجب أن نتوصل إليه لا يمكن أن يكون سببا أو يؤدي إلى زعزعة الدول في هذه المنطقة. ونرى كذلك أن الحظر على توريد الأسلحة نحو إيران يجب أن يبقى قائما، ونحن نريد أن نحكم على إيران بالأفعال وليس بالأقوال. Majesté, Altesse, Monsieur le Secrétaire Général, Messieurs les ministres, la France, vous le savez, c'est un pays indépendant qui décide souverainement de ce qu'il fait ou de ce qu'il ne fait pas. C'est ce qui rend solide le partenariat qu'elle propose au reste du monde. La France est fidèle à ses amitiés. Elle est toujours fidèle à ses engagements. La France, elle n'hésite pas à passer à l'action, et elle l'a montré quand c'est nécessaire, y compris sur le plan militaire. Mais elle est toujours disposée à utiliser la négociation quand c'est la voie raisonnable. Et c'est pourquoi, dans cet esprit, je veux approfondir encore le partenariat stratégique qui unit mon pays à chacun de vos États et aussi à l'organisation que vous portez. Je veux approfondir ce partenariat à tous les niveaux, au niveau politique, au niveau sécuritaire, au niveau économique et au niveau énergétique, mais aussi au niveau culturel, car pour nous, la culture, la promotion de ce que nous avons de meilleur dans nos pays peut également servir à des causes politiques que nous partageons. Et c'est également un puissant levier pour l'économie. Ce partenariat, celui que nous avons une fois encore rappelé, est le produit de l'histoire. Il est aussi un signe d'amitié et de confiance, et je suis particulièrement heureux de renouveler cette amitié, cette confiance et ce partenariat aujourd'hui pour longtemps encore ensemble. وأصحاب الجلالة، أصحاب السمو، السيد الأمين العام، أصحاب المعالي الوزراء، فرنسا بلد مستقل وهي تتصرف بكل سيادة فيما تقرر أن تفعله أو لا تفعله، وبالتالي إن شراكتنا مع دولكم ومع هذه المنطقة شراكة قوية. نحن أوفياء لأصدقائنا ولالتزاماتنا، وفرنسا لا تتردد في القيام بعمل ما إن كان هذا العمل ضروريا حتى ولو كان عملا عسكريا، ولكننا دائما نغلب صوت المفاوضات وصوت العقل والحكمة. إذن أود أن أعمل بكل قواي على تعميق العلاقات وتعميق هذه الشراكة الاستراتيجية القائمة بين بلادي وبلدانكم ومنظمتكم، وذلك على كل المستويات السياسية والأمنية والاقتصادية ومجال الطاقة، ولا أنسى المستوى الثقافي. فبالنسبة لنا الثقافة تعبر عن أفضل ما فينا، وأعتقد أن الثقافة يمكن أيضا أن تخدم قضايانا على الصعيد السياسي، وهي محرك اقتصادي أيضا. شراكتنا هي ثمرة التاريخ وإرث التاريخ، ولذلك نريد العمل على تعميق هذه الثقة والصداقة، ويسرني اليوم أن أعيد التأكيد عليها وعلى أهميتها بالنسبة لنا. Merci à tous. شكرا جزيلا لكم. نشكر فخامة الصديق الرئيس فرانسوا أولاند على كلمته الضافية والتي أكد فيها على متانة العلاقات بين دول المجلس وفرنسا، وتطلعنا المشترك للعمل سويا لتعزيز الأمن والاستقرار في المنطقة والعالم. والآن يسرني أن أدعو أصحاب الجلالة والفخامة والسمو والحضور الكرام للغداء ونرفع الجلسة. Je voudrais remercier le président François Hollande pour ses paroles
prouver combien cette volonté existait pour renforcer et approfondir les relations entre nos deux pays. Je lève la séance. في مثل يقول من تغدى فليتمثل. يا خليجي وعدنا المجد والعلياء ونور المسطر. من قصر الدرعية للقمة التشاورية التي رأسها خادم الحرمين